صباح الخير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وبعد الصلاة والسلام على رسول الله. كما راكم تشوفوا معايا اليوم كالعادة، اليوم عندي طلبية. في الحقيقة كانت عندي طلبية تاع العرايش ولي فخوي، مي ما قدرتش نحط لكم لي فخوي. معناتها روتين كالعادة. وشنو دايما نقول لكم كاين فوائد في الفيديوهات اللي نحطها لكم، سورتو الحلويات ولا المبتدئات، يعني كيف هنا حبيبات القلب. كيما راكم تشوفوا كنت درت كيلو لوز، نقول لكم كامل واش تخليه وشحال خرج لي من حبه. وراح نعطيكم ثاني رقم الهاتف تاع صاحب السكر بلاصي اللي نخدم اللي نخدمو اللي معناتها اللي نخدم انا به، باسكو السكر بلاصي تاعو قراف شباب، وهو اللي حيخلي لكم الطليه تاعكم تبقى ذايبه، تقعد لكم مده شهر والله ما تنشف ولا تيبس، تبقى بزاف طريه كيما دوك تشوفوا معايا. يعني جات ما شاء الله، ما عندي ما نقول لكم، انا مش راح نزوخ عليكم ولا مي العرايش هذوما جاو طوب. كيما راكم تشوفوا العقده تاعهم معسله والطليه تاعهم طريه ولا بات ما عندي ما نقول لكم غير شهيدكم في الجنه حبيباتي. بيان سور اذا عجبكم الفيديو نتاعي ما عليكم غير الضغط على زر الاشتراك، تفعيله الجرس كي يصلكن كل جديد، وماذا بيا توصلوه لي الى عدد كبير من لايكات. شوفوا الطليه حبيباتي كيفاش تذوب تبقى طريه. نبداو على بركه الله بمرحله التحضير. هنا عندي كيلو ورطل فارينه، كنت استعملت كيلو ورطل باش تحصلت على 75 حبه. كيلو كيلته بهذا البول والاخر كيلته بهذا الكاس راكم تشوفوا فيه. كنت هنا درت 3 كيلات فارينه، قرصه الملح ما ننساوهاش. دوك هنا راح نكيل السمن، هنا راح ندير كيله تاع السمن. هنا فاتتني انا دائما نفيض، مي هنا فاضل لي شويه زياده. واش راح ندير؟ راح نكيل هذاك الكاس وماش راح نفيضه، معناتها اللي باش نفيضه في الكاس كنت فيضته هنا مع هذاك البول. هنا هذا الكاس شتوني ما فيضتوش، معناتها 3 كيلات فارينه مع كيله تاع السمن تكون فايضه. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا راح نبدا نبسس فيه. هنا اذا بان لكم بزاف نبسس، معناتها كيما انا الكعكات ولا شارك المسكر توجور نبسسهم اكثر من العرايش، باسكو الكعكات هكذاك في الطليه مش راح يتكسروا لي كيما العرايش، والشارك المسكر لازم يكون واش نقول لكم، انا نحبه بزاف نبسس. بصح هنا شوفوا الصوره تشرح لكم في نفسها، يعني ما عندها ما تزيد. بصح نتوما اذا فاتتكم شتوها باللي شغل مشمخه، هنا عندي كيله تاع الحليب والمزهر، هنا استعملت قيس هذا البول كومبلي ونص من الكاس الاخر. معناتها الفارينه صديبون نتوما دائما نقول لكم اذا كانت تشرب ولا لا. قلت لكم اذا صدتوها معناتها درتوا لها ليدام وفاتكم وصدتوها بلي بزياده، معناتها باينه بلي زياده، تقدروا تزيدوا لها شي فارينه، يعني عادي كي تكونوا تبسوا فيها. هنا لايمتها حتى نتحصلوا على عجينه متماسكه، كيفاش تعرفوا بلي بزاف وخلاص سي بون. هنا كي نحلوا شويه نصيبوها تتحل لنا، دوك راح نغطيها ونخليها تروبوزي. بيد ما راح ندير انا العقده 3 كيلة لوز، كيلة تاع السكر، شويه قارص وشويه لافاني، راح نخلطهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا، ومن بعد راح نلايمهم بالبيض. كيلو عفوا هذا كيلو لوز تخلي فيه 4 حبات بيض، معناتها كيلو لوز راح يخرج لكم 75 حبه تاع عرايش، كي توزنوهم 20 غرام. خطرت والله غير في الكيلو طيح البراكه، خطرت وصل لي حتى 80، مي هذه الكميه اللي درتها انا وصلت لي حتى 75 حبه. هنا وزنت، درت العجينه 35 غرام واللوز كنت درتو 20 غرام. شوفوا البنات كي ريحه لاباط ولات هايله. وزنتها خليتها زادت روبوزات، ومن بعد راني قاعده معناتها نظمت وقتي وراني قاعده نخدم في النقا، معناتها كنت خلاص ديباراسيت كلش وراني نخدم في النقا، كنت وزنت كلش وكامل. ودوك هنا شوفوا البنات الصوره تشرح لكم في نفسها عفوا. كي تكونوا تخدموا في حبه العرايش دائما تغلقوها مليح من تحت باش ما تتحرق لكمش في الفوق. بزاف كاين اللي تخرج لهم العقده تخرج لكم كي تكون جاريه، وكي تكون سورتو بالمزهر وتكون جاريه البيض يلايم شغل ما يتخليهاش تخرج. وزيد انا كما قلت لكم بالنسبه للعقده ما لازمش تكون جاريه ثاني، لازم تكون شاده روحها. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا راني نشكل فيها، يعني تشكيل كل واحد كيف يشكل، مي هذه الطريقه انا نحبهم كي يكونوا عاليين ويكونوا مقبين.
هنا حبيباتي راح نثقبهم بهذا البيك باش ما يتخسرليش الشكل تاعهم في الفوق. راح نطيبهم عفوا انا دوك نكمل كامل الكميه اللي عندي. انا هكذا حتى نكمل ومن بعد راح نبدا نطيب. هنا راح نكمل كيما راكم تشوفوا نعمر السنيوات. انا السنيوه هذه تفدلي 28 حبه، معناتها راح نحط حبه قدام حبه، حبه قدام حبه عفوا. ما نخلي لهمش ليت ساعه باش ما يفسدوليش الشكل تاعهم. ومن بعد راح ندخلهم يطيبوا على درجه 180، نخليهم يتحمروا لي غير من الفوق عفوا من التحت ونخرجهم. اللي يحب تحمر من الفوق كيف انا ما نحمرهمش، ما نكذبش عليكم. هنا البنات كيما راكم تشوفوا هذا هو سكر حلواجي اللي دائما نقول لكم عليه عفوا، واللي دائما نتوما تسقسيوني عليه. انا ما كنتش منتبهه بلي نعطيكم رقم الهاتف نتاعو، هذا هو خدمه المستهلك كيما راكم تشوفوا، راهو يبان لكم الرقم، ديروا كابتشور عليه وتقدروا تتواصلوا معاه 065 03 57 58. كيما راكم تشوفوا هنا راه يبان لكم مليح، وتقدروا تتواصلوا مع مولاه، قادر يوصل لكم الطلبيه اذا كانت عندكم بزاف، واذا كانت عندكم حاجه قليله ولا كيف يوري لكم يعني ابي بري وين يتواجد هذا السكر. صدقوني ولا اروع بلا ما نسيروا. هنا بالنسبه للطليه عفوا درت حبه بيض يعني تكفيني في كيلو تاع اللوز، تكفيني في الطليه حبه بيض. عندي زوج حبات قارص كنت كبار عصرتهم، وعفوا والمزهر حسب الطلبيه، معناتها حسب ما انا استحقيت. هنا حبيباتي درت الملون الابيض بما اني راح نسبخها بيضه، وممكن نحب نسبخها بلون واحد اخر، معناتها دائما نفوت نسبخها بيضه. لا باز تكون بيضه ومن بعد ديروا اي لون. هذيك تخشى طاحت لي من القارص. هنا حبيباتي راح نخلط، وهنا نقول لكم باللي كاين بزاف اللي يخلطوا الطليه بالباتور، وكاين بزاف كيخلطوها بالباتور حتى بزاف هذوك الفقاعات، وهذوك الفقاعات هما اللي يخسرونا عفوا الطليه. حبه الحلوى كي نطلوها تبقى فيها فقاعات صغار، يكون فيها الهواء بزاف. انا نقول لكم ما تخلطوهاش بزاف. هنا كنت حطيت والله ما صيرتو السكر، معناتها اصلا مصير. انا دخلوا لي 7 باكيات، وشنو كنت مسحقه شويه، فضل لي شويه طليه. بالنسبه لهذه الكميات تسحقوا من جهه 6 باكيات 5 ونص. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا راني نخلط فيها، ونبدا ندير في المزهر هذاك غير بالعقل حتى نتحصل على القوام اللي راني حباته. بيان سور يمكن نطلي الحبه، كاين بزاف اللي ما يحبوش الطليه تاع الحبه خشينه، يقولك ما ديريناش السكر بزاف فيها. معناتها كي ديروا نتوما الملون الابيض وهذا السكر صدقوني والله ما يهبط، معناتها ما شاء الله ما تتعرش الحبه به. كيما راكم تشوفوا حبيباتي كي تبداو تطلعوا في السكر هكذايا وتعرفوه باللي يبدا شغل يطرطق، شغل راكم تعجنوا في المعارك يولي يطرطق هذيك الطليه. وكي تطلعوها هكذايا هذاك السكر ما يتقطعش، شوفوا كيفاش يهبط. يعني هنا تعرفوها باللي شغل كريميه، تحسوها شغل كريم هكاك، شغل تبان لكم ولا تبان كي ميغانغ. ومن بعد البنات هذا هما العرايش بعد ما طابوا كيما راكم تشوفوا. طابوا ما شاء الله، ما تخسرت لهم الشكل تاعهم ما والو، وجات حبه تشبه لاختها كيما راكم تشوفوا. دوك انا واش راح ندير بعد ما خليتهم بردوا والطليه كيما راكم تشوفوا. هنا راح نحي كامل هذوك الفقاعات كيما قلت لكم بورتو. انا والله ما خبطتها بزاف ولا خلطتها بزاف، مي جاونيش فيها فقاعات. دوك راح نبدا نطلي عادي الطليه الثومه، والطريقه اللي جاتكم سهله واللي تقدروا تطلوا بها نتوما. انا هذه الطريقه هي اللي تجيني سهله، باسكو بها نطلي كميه كبيره في وقت قصير. انا هكذا نحب، ونحط في السنيوه نقطرها مليح، ونحط في السنيوه ونحط هذه قدام هذه قدام هذه، نعرف نربح البلاصه باش ما نديش بزاف سنيوات. هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا نواصل انا نطلي كامل هذيك الكميه، وراح نخليها تبات لي ليله كامله. وبالنسبه للتزيين كنت درت لها انا وردت بلا باتا سكر. هنا حبيباتي بعد ما تنشف بيان سور نديروا لها الناكري ونقشروها، ومن بعد راح نواصل لها التزيين عادي. انا كنت درت هذو الوردات حبيباتي كما راكم تشوفوا، كنت خدمناهم بلا باتا سكر، وكنت درت لهم ناكري كما راكم تشوفوا بيان سور، وهذيك العقاشه. ودوك راح نسقهم بالطليه. وفي الاخير نقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. مع السلامه، دمتم في رعايه الله وحفظه. قبلاتي تحياتي لكن حبيباتي، ما تنسوش بارطاجيو الفيديو عندكم حبيبات القلب. دمتم في رعايه الله وحفظه.